باسكو انت الجزائر سينيات مع لوزين تاع ايطاليا، راك شايف ليوناردو لصناعه الطائرات تاع هليكوبتر، طائره هذاك لوزين تاع ليوناردو اون بلا حرب تاع غزه كان داير اعلام اسرائيل ويساند اسرائيل بالسلاح، انت راك درت معاه تعاون عسكري وجبتو يخدم معاك سلاح في الجزائر، فهمها لي. ما كاينش جواب. ما كاش جواب. كجواب منو حلوب منو نعجه ها، منو بيتبول، هذا كيتبول، هذا ماشي كبش، هذا كيتبول، هذاك شغل ميلونج بين البيتبول والحلوف والكيتبول، هذا جابوه لك باش تعيد به، هذا الكيتبول واسمه ها. اي والله ما قدرت نتمالك الخوت. واي هو الكيتبول هذا ها. انه اعتقل ولا الدوله الجزائريه تطبع مع الصهاينه قبل ان اعتقل نصف يوم ثم يطلق سراحي والله كيلقاو الاجوبه، والله العظيم تطحير مع الناس هادو، هاد الكائنات والله تطحير معاهم. اخوان الاخوات السلام عليكم، كيف راكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي افضل الاحوال وبصحه جيده. دائما الاخوان كنتمنى دعمونا بلي لايك ولي كومونتير والبارطاج. كنتمنى منكم الاخوان، القناه فيها دابا 25600 مشترك، كنتمنى منكم انكم تدعمونا توصلنا ل 100,000 مشترك، لما لا ان شاء الله في اقرب وقت. وشكرا لكم بزاف ولاي واحد كيدعمنا. اذا الاخوان ديالي في هذا الفيديو هذا ان شاء الله غادي نشوفوا واحد اللايف ديال الرائد الجزائري اللي هو معارض للنظام وكذلك الصديق ديال شوقي بن زهره. غادي نشوفوا بهدل الكراغله او بهدل واحد الكرغولي في واحد اللايف كان كيطاول على المغرب بسبب التطبيع وديك الهضره ديالهم كيف العاده. صراحه ما يمكنش تستوعب هذا الانسان الكرغولي كيفاش كيفكر. هذا الكائن الكرغولي صعيب تستوعب، والله العظيم ولا صعيب انك تستوعب الطريقه باش كيفكر. ما عرفتش انا خوتي، والله ما عرفتش من تعليم كيتلقاو هاد الناس هذوك في هذيك زريبه الجزائر. المهم بلا ما نطول عليكم نمشيو ونشوفوا. رئيس الجزائر استقبال الرئيس التشادي اللي جاء عنده نتنياهو لبلاده وهو راح لاسرائيل وصاحبه رئيس المخابرات الاسرائيليه وعنده تعاون، راك فاهم، تعاون مع اسرائيل، تعاون عسكري مع اسرائيل. مصر عندها علاقه، كاع الناس عندهم علاقات مع اليهود مع اسرائيل، غير انت زعما شغل هكا تخير لعيبه كيفاه في التشادي. احنا ما جبناش جنود اسرائيليين يتدربوا عندنا يا اخي، هاو التشادي كيف التشادي وما بعثناش جنود جزائريين لغزه. واش قودك بلادي قراب يا اخو، لا قراب، هذه امر عقيده. انا اسمع لي، بلادي نجيب واش نحب، واحد ما يسالني. هذه امر عقيده يا اخي، لا ماشي عقيده، كي تكون الاسلام يجمعنا واش من ويفرقنا. الاسلام علاش الجزائر ديرت الاسلام لو كانت كاينه ما تدعمش البوليزاريو. اذا فرقتين يتضاربوا جيب انت طروازيام اصلح بينهما. انت اذا فرقتين تضاربوا الجزائر عطات له سلاح وقالت له هاك روح حارب خوك المغربي. معليش ننصحهم ما تهضرليش على الاسلام، ما ننصحهم يقطعوا التطبيع، ننصحهم نصيحه. يقطعوا التطبيع. اذا انت انسان تدعم البوليزاريو باش يقعر له بلاده، هو يجيب لك هذاك باش يسقم بلاده، انا بور موا الشيطان تحال. انت تقبل جنود مغاربه في غزه؟ نقبل ماشي انا شوف غزه ماشي تاعي وحدي، غزه تاعنا كاع، نهار اللي تكونوا رجال كاع نكونوا رجال. علاش تكلم عليها؟ ننصحهم رايد، ننصحهم. ما ننصحوش، ما ننصحوش، لان بلادي قسمت له بلاده، لو كان ماشي بلادي ما يجيبش هو صوالح هذا. لانك انت لو فرقتين تقاتلتا انت نورمالمون كفرقه ثالثه تدخل تصلح بيناتهم. اقرا لك الايه كما مكتوبه، اتق الله. انا نعطي مانيش نهضر على الايه، انا نعطيك، انا نهضر مانيش ما قلتلكش قال الله تعالى وحرفتها، انا نهضر لك اذا فرقتين يضربوا. اسمح لي مالا ما قلتش قال الله تعالى وغلط في الايه، انا نهضر، انا نعبر. انا قلت اذا فرقتين تقاتلتا انت تصلح بيناتهم. كيف انت يا فرقتين تقاتلتا انت داخل روح تعمر في الاخر على الله، من بعد تجي تقول لي الاسلام الاسلام تكلم عليه. كي انت تقول لي انت علاه عندك مشكل غير مع المروك، هيك هما كاع مطبعين، علاه غير المروك اللي عندك مشكل معاه؟ علاه تشاد الرئيس التشادي قابلته بالاحضان وعنده تعاون عسكري مع اسرائيل وعنده رايح هو لاسرائيل ونتنياهو جاي عنده، علاه غير المروك اللي عندك بروبليم معاه؟ مباشر خو كيفاش المباشر؟ عينك الرئيس تاع تشاد شنو بالريبلاي ولا ما فهمتش؟ اعاده داروا لك هو تو يسلم على نتنياهو هكذا. وشنو هذيك ماشي على المباشر.
عندك الحق في هذه، مسح ما من تقول لهم اتقوا الله الغوا التطبيع. ما نقولوش تقول الله، انا نقولوا دير واش تحب بلادك خويا، اي حاجه تشوف فيها مصلحه بلادك. تساند واحد يساعد سيمد يدو للصهاينه. انا كي نلقى واحد انا كي نلقى واحد وقدة المروك كيما انا كيما هو ندينو بالاسلام، هو يمشي معايا بالكفر، هو راهو يدير معايا الكفر، هو راهو حابب يقسم لي بلادي، وانا نولي كافر كيما هو. ماشي هو نقول له اخي المسلم اتقي الله، انا خاوه هو يضرب فيا بدباز الوجه وانا نقول له اتقي الله. ما كاش اتقي الله، اتقي الله مع اللي شوف الاعلام، شوف الاعلام تاع بني صهيون يرفرف عنك. الانسان اللي يتقي الله، الانسان اللي يتقي الله هذاك هو اللي ينتقي معاه الله. الانسان اللي ما يخافش ربي ما نخافش ربي معاه. راك شايف، واعتادوا بما اعتدي عليكم، يعتدي عليا نعتدي عليه. السلام عليكم. انت دوكا تجي تخاطبني بالاسلام، الاسلام في الجزائر نهار طبقوا مع اي دوله واحده اخرى ومن بعد ذيك ازعف. كيف انت ما طبقش مع الاسلام وهو حايب يطبق معك الاسلام. انا البليس لو بلوز امبورطون ني با لا، لو بلوز امبورطون سيك حنا كجزائريين اهضروا على كاع الدول تاع العالم، قول له هربوا علينا. كان تقول له المروك هاي اللي كاين مخدومه بيان، يقول لك انت اللي كنت سمعت تطيح باليمات يا لونديكابي. فهمت كيفاش؟ بصح انت نورمالمون كانسان مسلم كعربي تفرح كي تشوف هاد العفايس ولا ما تفرحش؟ امازيغي ثاني تفرح ولا ما تفرحش؟ بيعانون في الاقتصاد، مانيش نهضر على الاقتصاد، نهضر على التطبيع. في 2024 غزه تبات دراري شغال اشلاء تتطاير، والمروك يساند فيهم، يمد لهم في المواد الغذائيه ويدخل في العسكر. شارك في الاباده، المروك شارك في الاباده. يا ودي انت شارك. ما بن سلمان، ما بن سلمان. يا شعب منافق. علاش ما قلتش الملك محمد بن سلمان غزه تباد هو عطى تريليون دولار الملكه؟ كيف علاه ما قلتش الملك محمد بن سلمان غزه تباد هو يعطي لهم زوج ملايين؟ لان الموضوع تهضر على المغرب. قلتها انتوما تهضروا. بن زايد السيسي، شوف انت تخلي السيسي العالم. نزيد لك ملك الاردن. دقيقه انت تخلي كاع العالم، راك شايف، تخلي العالم كاع وتروح ليه المروك. علاه ما قلتش الملك محمد بن سلمان من تريليون دولار؟ علاه ما قلت انت يا اعانه المسلمين على اعانه الكافرين على ملك بن سلمان كبر باواع؟ يا اخوي شوف اذا نطبقوا اعانه الكافر على اعانه الكافر على المسلم هو كفر باواع. حنا كاع كفار يا اخو، واحد ما فينا ما يدين بالاسلام. فاهم؟ باسكو انت الجزائر سينيات مع لوزين تاع ايطاليا، راك شايف ليوناردو لصناعه طائرات تاع هليكوبتر. طائره هذاك لوزين تاع ليوناردو اون بلا حرب تاع غزه كان داير علام اسرائيل ويساند اسرائيل بالسلاح. انت راك درت معاه تعاون عسكري وجبتو يخدم معاك سلاح في الجزائر. فاهمها لي؟ ما كاينش جواب. ما كاش جواب. كجواب يا رايد. انا هدرت عليهم في 4 بن زايد بن سلمان السيسي ملك الاردن. بصح قراب فاش تبعت جنود تاعك لغزه ودعمهم بالسلاح والمواد الغذائيه. قراب هذه قراب. ما تسخنوناش الفرفاره. الجزائري والفتو دائما هذا الامر هذا. الجزائري اسمع لي، الجزائري دائما طبعوه على راسو، الجزائري توجور يطبعوه على راسو. راك فاهم كيفاش؟ روح غزه فلسطين ظالمه ولا مظلومه، هما يدخلوا فيه يخدموا في البلدان تاعهم، والجزائري تاع غزه ظالمه ولا مظلومه. هو هذا المغربي اللي تهضر عليه، خرج يتظاهر في بلاده دعما لغزه. انت خرجت تظاهر في بلادك دعما لغزه. خرجتوا اعتقلوني. خرجتوا اعتقلوك. السلام عليكم. هو واحد ما اعتقلوه، مليون ونص مظاهرات. هو كيعترف اخوتي بوحدو. واش راني نقول لك كاين حدود وكاين يعني دوك انت باش تلحق تمد الجنود. نبدا نهضر معاك تمد الجنود. شوف انت لو كان نبدا تمد الجنود تاعك للصهاينه. لو كان نبدا نهضر معاك لا تؤمنوا بالحدود ولا تؤمنوا بالوطن والاسلام هو الوطن. فهمت كيفاش؟ انت دوكاتيك لا تعتقد كاع بلي كاينه الجزائر ومغرب، فبالتالي ريح ما تهضر فيها على 4 الجنود ومنها. انت على ما تبرعش من كفار الفجاره، على ما تبرعش منهم اللي يدعموا اسرائيل. من النظام الجزائري كي تتبرع من النظام الجزائري اللي كان سبب في عشريه سوداء ادت الى مقتل 250,000 جزائري و25,000 جزائري ما بانوش الى يومنا هذا. ثم نهضروا على الدول الاخرى. انا نهضر لك انا على البنيان، على الاقتصاد، راني نهضر لك على كذا. تاك جاي تحاضر فيا بالاسلام. نهار يولوا الدول هادو يمشوا بالاسلام اروح خاطبني بالاسلام. فهمت كيفاش؟ انا قلت لك وجه نداء بما انك عندك شعبيه. وجه نداء قال يا مالك يا سلطات المغربيه قطعوا التطبيع مع الصهاينه. السلطات المغربيه نقول لهم استعرب بكم لانكم تعالوا ليسونسيالكم تبنوا في بلادكم. هاي اللي كان كيقول لي عاش الملك على ديما. كرهولي غير كتحصلوا اخوتي كينقص لك ديريكت الاسلام، كيمشي لك الاسلام
قال لي علاش ما خرجتيش درتي مظاهرات؟ قال لي خرجت واعتقلوني، يعني بلادك هي اللي مع الصهاينه والمغرب فيها حريه التعبير، يعني المغرب هي اللي مع فلسطين. على دماء الغزاويين. شكون؟ وعلاه غير المروكي اللي يدير يا يسال بنو في غزه، تاع عليها زعما غير المغربي مسكين هكا مريح. انت هي غزه، انا كاع حنا نسالوا فيها غزه، ياك فلسطين هذيك كاع علاش الجزائري ما درت والو؟ نسالوا بالخذلان ولا مظلومه ندفع درجات خويا باش تبعت جنود لتماك كراف يا خو. يا باش ودي بعد جنود وين بعد شتهم انت؟ شتهم كاين كيف دينا ربي اتفاقيات مبينين للعالم جنود السلام تاع على اساس جنود مغاربه على اساس الجنود. اسمعوا الصهاينه راهم في المغرب راهم يتدربوا وياكلوا ويشربوا وعندهم من تما كلوا وقروا وفتحوا الحدود تاعهم لليهود. واش قلت لي؟ انت واش قلت لي؟ انت واش قلت لي؟ اسمعني انت واش قلت لي؟ انت واش قلت لي؟ تبع بيان واش قلت لي؟ انت قلت لي عندهم تعاون عسكري جنود مغاربه يروحوا لتما. هذه حاجه ما شفتهاش انت وما كاش بهم كاين لي فيديو. وين صوتوا صوره جنود مغاربه في اسرائيل؟ ما شفتهاش انا يا خو. الا شفتها كاين اتفاقيات كاين خويا العزيز. اتفاقيات بصح هاي تشاد الثانيه عندها اتفاقيات عسكريه. تطبيع واسرائيل ونتنياهو. هل تشاد اسمع لي، هل تشاد هذه اللي جات غير كيما عندها تعاون عسكري مع الاسرائيل؟ على هذيك ما ديرونجاتكش؟ انا نهضر على الجاره والموضوع راهو على الجاره. حيت هذيك ماشي المروك يا خو، هو عنده عقده المروك. اش بغا هو تشاد؟ عقده المروك. تشاد قدامنا، تشاد غير هنا، تشاد دوك ولا فريمون تحب يعني الشعب المغربي انصحه لوجه الله. ما ننصحوش. انا الشعب المغربي اسمعني، ينتفض على الملك تاعو لكي يلغي تطبيع. الشعب المغربي تباني، الشعب المغربي انا احبه بالاخر، راك فاهم؟ الشعب المغربي انا نحبه، ربي يسهل لهم. وجهلوا نداء اسمعني، انا بلادهم ما تهمنيش، انا بلادو ربي يسهل عليه، في بلادو ربي يعاونه في بلاده، هو في بلاده وانا في بلادي. انا مادام عندي سياده وعندي جزائر وقدامنا نهضر على بلادي وهو يهضر على بلاده. انت شوف بالدوبل بوينت بيزور، علاه كي يجي تا الرئيس تاع تشاد اللي عنده تعاون مع اسرائيل ونتنياهو جاي عنده وهو رايح عند نتنياهو، جاتك نورمال؟ راك فاهمني؟ والمغربي راك تقول لي هو في دماء غزه. علاه الملك محمد بن سلمان يمد تريليون دولار لدونالد ترامب ويمد له استثمارات بقيمه 2 ملايين منصب شغل في الامريكان، وهذاك ما فيش دماء غزه؟ صح المغربي هدرت عليها انا، هدرت عليها دماء غزه هدرت عليها. اسمح لي خويا كوبي شون مايك. الراي المغربي راه طلعتك على جنب. السلام عليكم ورحمة الله، مساء الخير الأخ رايد، وتحية لجمهورك الكريم والإخوة المستمعين. أنا والله حقيقة نطرح عليك الأخ رايد والإخوة الأكارم اللي تسمعوا سؤال بسيط، ونتمنى أن الإنسان يستحضر عقله ويجاوبني عليه. الأخ رايد طرح سؤال على أخ أبو عبيدة، قال له أنت خرجت تظاهر على غزة، قال له خرجت واعتقلوني، بينما المغاربة يخرجوا بالملايين في الرباط وطنجة والدار البيضاء وأكادير وعدد كبير من المدن المغربية يخرجوا يتظاهروا عادي، والمخزن اللي يقولوا هما صهيوني وكذا وكذا ما يعتقلهمش. شكون اللي راهو يخدم إسرائيل؟ اللي يعتقل شعبه لأنه تظاهر من أجل فلسطين، ولا اللي يسمح لشعبه أنه يتظاهر ويعبر على رأيه وأنه يتكلم ويقول كلام ضد إسرائيل ويقول كلام ضد أيتها تحركات سواء أمريكية إسرائيلية في المنطقة؟ بينما الجزائري إذا خرج الظاهر يتم اعتقاله. شكون النظام اللي يخدم الصهاينة في أنه يمنع شعبه من أن يرفع صوت الاستنكار ضد ما تقوم به إسرائيل في الفلسطينيين؟ شكون هو اللي يخدم الإسرائيليين والصهيونية في أنه يمنع شعبه في أنه يبين تضامنه ويبين تشبته بالقدس الشريف وبالقضية الفلسطينية؟ النظام الجزائري اللي اعتقلك أنت الأخ أبو عبيدة فقط لأنك تظاهرت ودرت مظاهرة من أجل فلسطين، أم أن النظام المغربي اللي يخلي شعبه يدير مظاهرات بالملايين، بل وأنهم يحرقون علم فلسطين علم إسرائيل في الشوارع؟ تصور معي يا الأخ رائد أنه في مظاهرات في الرباط وفي طنجة يحرق علم إسرائيل عادي جدا، والمخزن ما يتدخلش والمخزن ما يعتقلش ولا أي شيء. يقدر الجزائر يدير هذه الحركة؟ يقدر ممكن تكلم لي على التطبيع؟ لا شرع الله هل يجوز ام لا؟ صبر لي يا خويا صبر لي ريبوندي له. شوف هو جا لك نقطه، قال لك عطالك سؤال، ريبوندي له على السؤال ومن بعد نجوزوا التطبيع. روح تفضل.
انه اعتقل ولا الدوله الجزائريه تطبع مع الصهاينه قبل ان اعتقل نصف يوم ثم يطلق سراحي والله غير كيلقاو الاجوبه، والله العظيم تطحير مع هاد الناس هادو، هاد الكائنات والله تطحير معاهم. اعتقال يعني بلا ليمينوت وبلا السب والشتم، يعني قالوا لنا سمحوا لنا وهذا امر جانا اعتقال زوين، من باب اعتقال الاحتياطات. كيوت. استنى خليني نكمل، ما جوج كلماتك تقاطعني فيه. انا اقبل اعتقل مدى الحياه، ولا اقبل ان الدوله الجزائريه تطبع مع بني صهيون الارهابيين. صح. تسمى انت دوك هذيك باش تخرج تتظاهر، ما تتظاهرش ضد هاد العفسه باش تبين دعمك لخوتك في غزه، ما يخلوكش. وهما عادوا صهيونيين يخلوا الشعب ديالهم يخرج. كيفاش يتبالك انت؟ بالك نورمال انت واش ما الفائده يتركون الشعب يخرجوا وما يطبعوا ويمدوا الاموال الصهاينه ويمدوا الاسلحه ويدربوا جنود الصهاينه؟ ما الفائده هنا؟ اسمعني مذبذبين لا لهؤلاء ولا لهؤلاء. اسمعني هادو الدراهم. اتق الله يا رايد، انت تعرف الحقيقه، على بالي اوبون دو توارك تعرف الحقيقه. ماشي اوبون دو موا، لا انا لو كان شفت غير المغاربه اللي زعما مطبعين تبان لي بالك تقول كلامك حقيقه. انت الدول كاع مطبعه يا اخو، العرب كاع مطبعين. انت تشوف تتجاهل الملك محمد بن سلمان اللي مثل مليون دولار امريكان خادم الحرمين. اسمعني خادم الحرمين الشريفين. شكون اللي بلو غراف؟ شكون اللي بلو غراف؟ السيد اللي شاهد مكه والمدينه المنوره يمد دراهم. نعم قرافي. انت تهضر لي على دوله لو كان ماشي النظام. شوف لو كان ماشي النظام الجزائري اللي دار مشكل الصحراء هذه وقعد يدعم فيهم، هو ما يجيب لكش صوالح، لانك انت استنزفت المغرب بهذه القضيه تاع البوليساريو. سي تو طافي نورمال. اليوم شوف كي راهو جاب لك صهاينه وكذا. شوف القضيه على جال قطعه جغرافيا تبيع دينك وتبيع الاخره تاعك. واش من دينك انت كي تمشي معايا بالدين يا صاحبي؟ كي تمشي بالدين يمشي معاك بالدين، كي ما تمشيش معاه بالدين واش من دينك؟ قال ولن ترضى عنك اليهود والنصارى حتى تتبع ملتهم. علينا كاع ماشي على المغربي. اسمعني قول الله على الجميع، ماشي على المغرب، على الجميع. ربي سبحانه كي تهضر علينا كاع، قال علينا كاع، ما قالش غير على المغربي طبق عليه الدين والجزائري ما طبقش عليه الدين. اذا انت تهضر، اذا انت حاب تقول كلمه حق لازم تقول كلمه حق في النظام ديالك، ومن بعد تهضر كلمه حق في النظام ديالهم. لازم تلوم النظام ديالك ومن بعد لوم النظام ديالك. اذا انت اليوم حريه التعبير لا موندر دي شوز، دير ستاتي فيسبوك يجي يطبطبوا لك في الدار، تجي تقول لي انا يا نلوم في النظام. على النظام تاع بلادك ماش تلوم فيه، على النظام اللي مخليه انت بلا ما، مخلي لك الشعب بلا ما، مخلي لك الشعب 2026 مازالوا يهضر ار 5 ويهضر 404 باشي ويهضر لك في صوالح مقودين كاع اكل عليهم الزمن وشارب. انت مازالك اليوم تهضر على طوماطيش واللحم وبطاطا وزيت وكذا. فاهم كيفاش؟ انت الناس يطافونسي هربت عليك وتحكي لي على البطاطا والزيت. انا ما تهضرش على النظام ديالك اللي خلاك انت في بلاد البترول والغاز، في بلاد اللي فيها 2 ملايين و381,741 كيلومتر مربع، مخلي لك البلاد مكوليه. راك فاهم كيفاش؟ البلاد اللي فيها كاع الثروات تاع رب العالم كاع راهم في الجزائر. علاش انت يا هذاك ما كاش وهذه كاينه؟ فاهم روحك انت ثاني. انت اذا لوم المخزن، لوم الجزائر، لوم العراق، لوم سوريا، لوم كذا. هذوما كيفاش لوموا غير المغاربه؟ انا عارف ليه. انا شوف اخر كلمه تاعي باش نخلي الدور له، نقول للانظمه العربيه وعلى راسها من المطبعين اتقوا الله. روح عيش عباك وين رحت عيش، روح عيش عند روح عيش عند هذوما الناس اللي عايشين عندهم، عند الكفار هذوما، باش يخلوك تهضر، باش يخلوك تعيش، باش يخلوك تاكل، باش يخلوك تشرب. لانني انا لهذو العباد اللي راح تهضر عندهم كي عشت في بلاد الاسلام المتبعه كل من عليها فان. اوجهه يعني كلامي لدى الانظمه كل ما عليها فان. في هذيك راني معاك. انت عباك شوف حنا في الجزائر عباك شي يديروا لك، يخليوا لك قران كريم كلام ربي سبحانه فيه 60 حزب هكذا، هضر على كلش في الدنيا هذه. في الجزائر يجيب لك اتقي الله لا تقلق ان الله مع الصابرين. يجيبوا لك اسمعني، في الجزائر يجيبوا لك غير الاحزاب والايات التي تدعو الى الصبر، لا تقلق لا كذا. من يتقي الله يجعل له مخرج. ما يجبدلكش الايات اللي تقول لك اصنعوا واخدموا واعدلوا. هذوك الايات اللي يقول لك اصنعوا واخدموا اعملوا اعدلوا بين الناس، هذيك ما يجبدوهم لكش. يقول لك اصبر لا تقلق ان الله مع الصابرين. من يتقي الله يجعل له مخرج. يقتلوك غير بالصبر. اصبر ومن بعد هو راهو حاشيه لك طول وعرض، او يخدم يدي دراهم ياكل ولادو عايشين بها، وانايا نتخلص عليا ربك حراق 10 سوايع في بوطي في بلاد البترول والغاز. شفت الاماراتي اللي يضحك عليه تبون، الاماراتي اللي يقول لك الدويله عنده باسبور تاعو يروح به وين يحب يكون. انت في بلاد شواكر لافريك ما عندكش ميم با باسبور ديالك مكلاسي مع غزه. الباسبور ديالك
اما العمله بلا ما نهضروا عليها. مكلاسي مع العراق يا اخو، الباسبور ديالك مكلاسي مع سوريا اللي فيها الحروب. الوغ كنت راك بلاد دوله قد تحت شهداء، شاري سوخوي 57 ماكش قاد الشعب ديالك مازال يحرك في بوطي، شاري سوخوي 57 الشعب ديالك مازال يموت فيه وسمو يموت فيه كار. ومن بعد هادي كيجي اسمعني، ومن بعد واش يدير، ومن بعد عباك باللي عباك كي جا تشاد غير كيما عطالو 100 حافله اهداها الرئيس عبد المجيد تبون للتشاد. الوغ كنت كان عندك وعلى الجزائر بعد عندها الحافلات باش تهديهم كيجيب الله الا شتا الخوت هذاك الاسطول ديال الحافلات الجداد كانوا دخلوهم الجزائر. وسمعت واحد الجزائري قال لك راه عاد دخلت دابا وحده هي اللي كتسيركي لي قال لك في وهران ولا شداك ولا في الجزائر العاصمه. وكان كيسحب لي داك الاسطول باللي راه غادي يخدم ساعه قول لي هو جايبو غير باش يعطيه للتشاد. والله عمهم تبوني لا صراحه برافو ليك ترفع عليك القبعه. شويه اللور لي جون ديالك شاد ماتوا فيه المطبعه يا رائد، واحد. شاد المطبعه. خلينا ابو عبيده تكلم دخل خلينا نتكلم. ثاني يا خويا اصبر يا شوف سير انا عمري ما فوتيت، عمري ما انتخبت، ولكن اشهد ان تبون قال ان حركه حماس ليس حركه ارهابيه. حفظ على الاقل حفظ ماء وجهه امام الله من الجانب هذا ومن جوانب وتبون مع حل الدولتين. واسمع وتبون نفسه هو اللي قال انا ما عنديش مشكل مع اسرائيل، نفسه قالها، نفسه السيد الرئيس عبد المجيد تبون قال ليس لدينا اي مشكل مع اسرائيل. قالك انا مع حل الدولتين. خليني نتكلم اخي. تبون قال بانه ليس لديه اي مشكل مع اسرائيل، فما تجيش اليوم تلعب عندنا شريف. والاخ سواء جزائريين سواء بوليزاريو انفسهم، من اين السؤال يقول من اين يتقاضى الجيش الصحراوي رواتبه الشهريه؟ اذا كان عندكم جيش صحراوي كما تدعون وعنده 7 ألوية عسكريه، من اين يتقاضى الجيش الصحراوي رواتبه الشهريه؟ بكل احترام وبكل نقاش اعطونا سيدي هذا الجيش هذا من اين يتقاضى رواتبه الشهريه؟ الناس كانوا يحاربوا حماس بشهاده الناس، كانوا تحت الارض وكانوا العائلات تاعهم يتلقاو رواتب تاع اولادهم بالدولار. ما كاش تسمى واحد تقول لي حارب باطل ولا جندي باطل. اذا انت تقول عندي جيش نظامي لازم تكون عنده مرتب شهري. اذا نتوما ميليشيا استعرفوا بلي نتوما ميليشيا ولا ترقونا انكم تكونوا جيش. انت تشوف الصحراوي في البوليزاريو باللايفات تاع الشياطين القواوده تاع بوليزاريو يفتح لايف اون بلا صحراء ويوري لك بان البوليزاريو عايش باطل، يخلص تريسيتي ما يخلص ماء ما يخلص غاز ما يخلص والو، راك فاهم، عايش باموال الجزائر. انا شكون الاولى؟ هذوك الدراهم اللي ما يخلصهمش الجزائري اولى انني نعطي له الماء باطل والتريسيتي باطل والغاز باطل. البوليزاريو يدخل سيارات كيما يحب والجزائري ما يقدرش يدخل سيارات موان طروازون. ومن بعد تجي تقول انت ماكش وطني وبوليزاريو وكذا. خونا الرئيس ميدو امك نقح نطرب معليش مرحبا بك. تربيه مربي انت جزائري مربي انت تمثل تربيه تاع يماك دوكا تمثل تربيه تاع يماك باسكو مانيش نطيح راني نناقش. نهار طيح كي تلقاني نطيح نروح نطيح لك. اليوم راني نناقش انا نتناقشوا هكذا. اوري لي انت واش عندك في السيرفو ديالك في عقليه الكراغيله هي هذه. نعاودوا نولوا لعفسه واحده اخرى. رائد دقيقة رائد خويا. أنا نتحداهم هاد الناس اللي راهم يروحوا يطيحوا المحمود اللي راه عايش في المخيمات، اللي راه يفضح يقول لهم باللي المواطن اللاجئ ما يخلصش الماء وما يخلصش الضوء. روحوا مطيحوا لهاد الناس اللي راهم يفتحوا راهم ينشروا الفتنه في وسط الجزائريين. الجزائري يخلص الضوء ويخلص الماء، ولا ما خلصش يجي ينحوا له الكونتور. اما اللاجئ راه بلاش وما يخلصش. روحوا طيحوا ليهم راهم ينشروا الفتنه وراهم باغيين الشعب الجزائري يثور. شوفوا بهاد المنشورات وهاد الفيديوهات اللي راهم يديروهم. الجزائري اليوم ما يخلص. شوف هم عايشين باطل، والجزائري اليوم كيجيبوا له كبش العيد هاو كبش العيد. اقسم بالله الاخوتي الا شفت هذا الكبش هذا في واحد الفيديو في التيك توك وبقيتها كنستغرب والله الا كنت تعجب. هاد النوع هذا اللي جايبين لهم الجزائر سبحان الله العظيم. والله ما تعرفوا اخوت واش خنزير واش بقره واش خروف واش نعج وما تعرفش الوجه في شكل النيف ديالو في شكل ما سبحان الله العظيم.
هاد الخير هذا ما عرفتش واش كيديروا ليه التهجين ولا شنو كيديروا ليه تيولي بحال هكا. والا عيط يا الكراغله الا عيطتوا بهذا النوع ديال الاضاحي راه راه ما عرفت هذاك العيد واش مقبول لكم ولا لا. شوف الودنين وشوف الراس، شوف عيد اضحى مبارك خوتي الجزائريين. كبش هذا. هذه السلاله واسمها سلاله البيلتكس. هذيك شغل بين حلوف وميكشينها. شايف بين حلوف ونعجه خرجوا لك البيلتكس. اسمح يجيبوك شغل حتعيد حي وحتعيد حلال حرام. هاوليك سلاله البيلتكس. هاي نوريها لك. هاي ليك ماشي نكذب ولا تقولوا يكذب. هاي البيلتكس منه حلوف منه نعجه. ها منه بيتبول. هذا كيتبول. هذا ماشي كبش. هذا كيتبول. هذاك شغل ميمونج بين البيتبول والحلوف والكيتبول. هذا نجابوه لك باش تعيد به. هذا الكيتبول واسمه. ها اي والله ما قدرت نتمالك الخوت. واي هو الكيتبول هذا. ها دابا خروف والله الا كيبان بحال الحلوف. نعاودوا نولوا المراركه قالوا لهم ما تعيدوش. المغاربه قالوا لهم ما تعيدوش. هكذا صاليك وماكش يخدموه بيبي. ليك الكبش تاعهم كيفاش يخليوه يافونسي. اللي هذا العام ما كاش العام الجاي ما كاش على 10 سنين. ليك باش لي كاين لازم. هذا الخاف هذا اللي شاغل الدنيا واهلها. هذا والله اللي بارك الله ما شاء الله. ليك باش صاحبي ليك تخطيط يا اخو. ليك كبش فيه. شفتوا باش غيعيد المغربي هذا العام. راه داك الشيء راه مدروس ماشي كان بحالكم. كل شيء مدروس كل شيء على حقه وطريقه. مغربي ان شاء الله هذا العام غادي ياكل خروف تبارك الله سمين. 2 بيترات ياس يا ربي هذا. شتبين دوكا التخطيط على بلوزيار زاني والبريكول. شايف بين البريكول هذيك بزق ونسق ديباني بك المواطن خليه دوكا ما عليه سكتو برك دوك يروح. وبين واحد راهو يخدم بلوطار راهو يخدم على سنوات. راك فاهم. انا يعجبوني اسرائيل في عفسه. انا نقولها لك يعجبوني في عفسه. شوف الاسرائيليين توجور البروجي اللي يلحقوا ليه مع يخطوا له يضرب زعما يضرب 5 سنين 10 سنين مع الاخر. تشوف عمليه البيجر اللي داروها في لبنان نخدموا عليها 10 سنين 10 هما يخدموا. حنايا في البلاد او قال لك ما عنديش سكنه بالله برك. هاك شد شوف زيد ما عنديش هذه. هاك شد شوف انكرويابل. عباك شراكم عايشين مانيش فاهم. اون 2025 تشوف ناس نتايا ما عندهاش الماء يسنى شهر ما عندوش الماء باش يديروا كي يجي الماء يديروا بتويو. يعني ناس ولات تمد الماء من باتيمون باش بتويو من الفوق. يعني احنا شفنا الكهرباء اللي يجوز باسلاك من الفوق. فاهم. اليوم الماء ولا يجوز من الفوق في الجزائر. ما عباك شغل راسك يديكالي في الماء. هاوليك الله صوت اضرب